السلام عليكم، تحياتي لكم جميعا متابعي صفحة فيدي فاميلي. واحد الملاحظة الإخوان، أنا دائما وأبدا كنهضر عن قناعة، يعني بدون إملاءات، بدون تدخلات، بدون توجيهات. يعني الحاجة اللي كتبان ليا كنجي كنكتبها، ما بانش ليا ما كنكتبهاش. هذه هي الطريقة باش غادي، يعني ممكن تتفق معايا في شي حوايج، ممكن تختلف معايا، ولكن اكيد ما كنختلفوش على مصلحة الفريق. مصلحة الفريق هي ملي كنطالبوا بانتدابات في حجم الفريق، كيفاش الطريقة، شحال الثمن، ما عنديش انا داخل في هذا الشيء. هذه مسؤولية الناس اللي كيشدوا الرجاء. مع اي واحد كيشد الرجاء مهما كان الاسم ديالو خصو يتحمل المسؤولية ديالو. حنا كندعموه، ما كنعرفوه ما كيعرفنا، كندعموه من اجل مصلحة الفريق لا غير، كنتاقدو من اجل مصلحة الفريق لا غير. يعني اي حاجة كنكتبها كتكون من اجل مصلحة الفريق. ممكن حتى داك الوقت ما غاديش تستوعبها، ماشي كلشي ممكن البعض، ولكن مع الوقت كتكون. يعني الوقت اللي خصني نسكتو او نسكت، انا ندوي على راسي راه كنسكت، الوقت اللي خصني نهضر راه كنهضر. كان عندنا finale ديال كاس العرش قبل ال finale وداكشي راه ما دويتش، ما الوقت ديال الانتدابات ما دويتش فيهم. ملي كيبدا الموسم راه ما غاديش تبقى تدوي على الانتدابات، ولكن الميركاتو الصيفي الا ما كيبانش لك الانتدابات او الادارة ناعسه، راه هنا فين كينوض بنادم كيدير واحد الضغط من اجل مصلحة الفريق. حيت الا ما دويتيش دابا ملي تبدا البطولة ما كاين لاش تدوي، ماشي حتى راه بدات تخسر انتدابات، ما كاين ديك الساعة ما عندك ما دير في انتدابات، غتبقى لعب دوك اللعابه عام كامل. مع الميركاتو الشتوي اصلا ما كيكونوش فيه اللعابه، غير باش يفهم بنادم اللي بغى يدوي راه يدوي دابا، ماشي بنادم يبقى ساكت ليا تتخسر ليه 3 ماتشات عاد بنادم يبدا ينوض يدوي. اللي محتاجه الرجاء حاليا راه باين، الحراسة ما عندناش فيها مشكل، الدفاع ما عندناش مشكل، وسط الميدان ما عندناش مشكل كبير، عندنا مشكل في الامور الهجومية، لاعب هجومي في وسط الميدان، اجنحة، راس حربه. يعني الرجاء ما خصهاش بزاف، يعني خصنا 4 اللعابه سوبر. الاولوية علاش كندوي؟ كندويش على بديل ديال المذكور ولا بديل ديال الشكيولي البدوي ولا بديل بن تشيك، كندويو على الاولوية هو الهجوم. راه بولكسوت ولا لبيب تسلك بهم، نعم جي راك لاعبين البطولة تسلك، ولكن ما عندكش الهجوم بصفة نهائية. يعني 4 اللعابه، نفترض هاد 4 اللعابه، هذه هي افتراض، كل واحد فيهم كيطالب ب 300 مليون سنويا، 300 300 600 900 مليار و200 كاع، نقولوا هاد 4 اللعابه يطلعوا بمليار و200 مليون، هذا مبلغ في المتناول، مليار و200 مليون هذا ماشي مبلغ كبير. راه كتشد مليار و200 مليون باش ما تعطيها 4 اللعابه سوبر، كتعطيها 7 اللعابه كراس او 8 كراس، او كتمشي لك في litige بحال العالمية هادي ياخد 700 ولا، واش فهمتوني؟ يعني مبقاش بنادم يتخلع على انا هادي 300 بزاف، ايه 300 بزاف، وتمشي تجيب واحد الكروسه تعطيه 200 مليون وتزيد عليه كروسه 200 مليون كتولي 400. كنتمناو المكتب يكون واعي في هاد المسالة، حنا كنتمناو التوفيق، بودريقه ولا غيره ولا اي واحد كيجي الرجاء كنتمناو ليه التوفيق. اكيد البعض اللي كيكون مستافد، كندوي على اللي مستافد، ملي كتنتقد ليه هذاك ال patron ديالو كما كنقولوا، كيبدا ينوض لك حتى كيبدا يلوح عليك في دوك الاتهامات ويبدا يالف في دوك القصص. داكشي راه قدام، داكشي شي دري صغير هو اللي تكذب عليه وتسرحو. اما حنا الحمد لله راه لاكات ديالنا ها هي كنديروهم، ما كنتسناو ورقة فابور، ما عندنا ميساجات، ما كنجلسو في منصة، ما كنمشيو في كار مع اللاعبين، ما كنمشيو معاهم في الطيارة. الحمد لله بازقنا، عندنا كنمشيو لل terrain، ما عندناش كنتفرجو في التلفازه، ما كتصرف علينا الرجاء، ما كنطلعو للوازيس، ما كنمشيو للاكاديميه، ما مصاحبين مع لعابه ما والو. كندويو عن قناعة، عجبتنا الحاجة كنقولوها، ما عجبتناش كنقولوها، واللي شاد علينا شي حاجة يحطها بالادلة ماشي بالهضره. الشفاوي راه ساهل، ديك البلابلا هذا قال هذا فعل، داكشي ما خدامش. عطينا الادلة قلنا ها هما ومرحبا بك. الناس اللي عارفيننا ومتبعينا من زمان راه عارفين العقلية ديالنا. حنا هاد ال message اللي يلاه كيشوف الصفحة مرة مرة ولا يلاه جديد، كيجي شي واحد كيبغي يلعب به، يبدا يقول لي هادوك. المهم plan باين واضح. تحياتي لكم وديما رجا.